السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ زي ما وعدتكم وصفاتي واكلاتي مع ملك حياتي مش هتبقى مطبخ بس، لا، كل ما يخص المرأة هنعمله. النهاردة هنعمل طريقة المخدة الفايبر. كل البنات اللي اتفرجوا على الفيديو بتاع ستارة البانيو اللي جبنا قماش ليها وفصلناه، كانت بقى حتة من القماشة، تمام. عملناها مخده كده، قفلناها من الناحيه دي ومن الناحيه دي وسيبنا حته صغيره ومليناها فايبر. المخده طلعت روعه، تمام اهي زي ما انتم شايفين. فجايبه لكم النهارده الطريقه سهله وبسيطه جدا جدا جدا. يلا بينا هوريكم هنعمل ايه. بصوا يا بنات، جبت كيس مخده مستغنيه عنه ما بتستعملهوش، تمام. مسكته قصيته تشوف المقاس اللي انت عايزاه على قد المخده اللي انت عايزه تعمليها، ومسكته خيطته من هنا، تمام. وبتمسكي الكيس بتقلبيه الناحيه التانيه وبتظبطيه كده اهو، تمام. وبتمسكيه بالإبرة والخيط معلش يا بنات هو الفيديو هيبقى طويل سنة. وبتبتدي اللي انتي تخيطيه كده. بصي، تتني كده وتروحي مخيطه. هخيطها وارجع لكم. ادي يا بنات مسكنا الحته دي خيطناها زي ما انتم شايفين كده، تمام. هنمسكها نقطعها، وهتبتدي اللي انت تقلبي القماشه عشان طبعا نحشيها الفايبر، تمام اهي. الفايبر من ناحيه تانية هتمسكيه. الفايبر ده بيتباع عند الراجل اللي هو بينجد، بيتهيألي ما عندكيش فيه من الدباديب القديمه اللي عندك ولا كده، طلعيها، تمام. وتعمليه كده اهوت عشان لما تيجي تحشبيه المخده يطلع هش معاكي، ما يطلعش مكبوس كده اهو. وهتبتدي اللي انت تحشيها، تمام كده، وتوزعيه كويس على الاجناب، تمام. هنحشيها وارجع لكم. ادي يا بنات حشيناها الفايبر، تمام. وهتمسكيها تضغطي عليها كده وتوزعي الفايبر حلو عشان ما تكلكعش منك، تمام اهو. احنا طبعا سايبين هنا اهوت الجزء ده مفتوح عشان نحشي الفايبر، تمام. هنمسكه كده بالراحه بقى اهي. وهتمسكي الابره وتخيطيه. عاوزه تعمليه على المكنه اعمليه، ما عندكيش مكنه بالراحه كده. والغرز خديها ضيقه، ما تاخدهاش على واسع. هنخيطها واوريها لكم. ادي يا بنات بعد ما خيطناها وعملناها، بصوا وبصوا هشه ازاي اهي. بأقل التكاليف، يعني بره بتلاقيها معديه بصراحه. خامات في البيت وبأقل التكاليف وما فيهاش حاجه يعني اهي. ودي اللي هي اللي كنا عاملينها قبل كده اهو. وهوريكم فيديوهات ان شاء الله باذن الله اجدد واجدد. لو عجبك الفيديو ما تنسيش تشتركي في القناه وتفعلي الجرس وشير ولايك، وبالذات شير يا بنات عشان القناه تكبر بيكم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.